السلام عليكم. اهلا وسهلا ومرحبا. سمحوا لي على البارح اللي كنت عيان البارح، لان داك سامدي سوار مع دوك الخوت انا دير عقلي فيهم، ما صغار عليا وانا قداش مشيت معاهم تاني ما قتيتش، كملت واحد الاخ من الطليان نوضين صداع في اوروبا، بغاو يبدلوا العمله، بغاو يرجعوا لها تما هذيك ديال فلوس قدام الطليان. قال لي انت كاع ما تشرب بيره طليانيه، هاي ستي طليانيه جمع على قبلك، ها نتايا هايا وقولها بالقسيط، تقول لي تنشرب البيره موريتي، هايا فهمتي. قال لك بغا يرجعوا الليره، قالك عندهم صداع بغا يرجعوا الليره، ما بغاوش اليورو. ايوا بحرك، شكون اللي تربح من اليورو؟ لا نتوما. العام ولا صحتكم والأولى. سمحوا لي البارح كنت عيان البارح، سمحوا لي. انتما كما العاده هذا البرنامج ما يليقش بالدراري الصغار، ها هو نعطيكم انذار. كنشكر المغاربه اللي كاتبين لي على التاريخ ديال الدار البيضاء وداكشي. يا سيدي عارفينها الدار البيضاء كوزموبوليتان، عارفينها، راه حنا قاريين شويه التاريخ فهمتي. ولكن اكثروا عباد الله. حنا ضحكنا معاهم باش يدخلوا يعاونوا ليكونومي ديال البلاد، دابا بغاو يستعمرونا، لا ميمكنش، لا حاشا. اما حنا تنرحبوا بالبراني، تنرحبوا باخواننا الافارقه، ونترحبوا باي واحد، ولكن ما استعمرناش فهمتي. نحييكم عاوتاني من هذا. نتوما تشوفوا اللي ما عجبوش الحال ما يمشيش لهاد البار، ما بززناش عليكم هانتوما. نعم. وتنشكر الاخوان ديالي المراسلين في المغرب كله والعالم. ودابا عندنا مراسل في المستشفيات خاص بوزارة الصحة، تيعاود لينا اش واقع في المستشفيات. عندنا مراسل خاص لهادشي فهمتي، تيبرقق عليكم. الله السلام عليكم. قالك واحد ما تقولش بسم الله. ايوا خويا اسم الله على كل شيء، شكون يخلق هادشي كل شيء الا الله فهمتي. انت راك ما خلق والو باش تقول لي ما نذكرش اسم الله فهمتي. ما تصدعش لي كرير يوم الاثنين. ايوا قال لكم الفرنساوي لو ديبي دو لا سيمين، ما خصنيش تكون تاني منيردي. هادي داك الاخ من اسم ديك الدولة هذيك طاليان، طاليان. ايوا سيدي اش نتكلموا اليوم؟ ما فهمتش والو، مازال واحد شي وحدين يقول لي قال لي هذيك الحكومه ديال العداله والتنميه، قال لك باغيين يديروا ولكن ما مخلينهمش. يا اخي انا قلت لك الحل ديالها، منين انت جيتي كذبتي عليا وصوتنا عليك، وخويتي ب20 فبراير، وخويتي بالريافه، وخويتي بجراده، وخويتي بزاكوره، باسم الله حنا درنا فيك الثقه. الا ما خلاوكش تنفذ داكشي اللي بغيت تنفذ، ادفع السوارت. تا واحد ما بزلش عليك تبقى فيك الحكومه، ولا يكلف الله نفسا الا وسعها، ولكن بانكم نتوما ما تتسواوش، ولا نقول لكم بالدارجه شفاره،
دقتوا الحلاوه لا سوسيس وباش تحيدها من فمكم، ها بالك تاع الشفاط، ها ليه الا كنتم عندكم حكومه شي الا ما خلاكش شكون ما يخليكش، ما غدا عرفوا شكون هذاك اللي ما خلاكش، ما خلاكش استقل، تاني يجي الشفار اخر ندور فيه تا هو يستقل وديك الساعه تولي ديرين لي نوتيس فاكانسي فور جوفرمنت، فهمتي؟ فلهذا ما تقولش لي يا اخي راه العداله بغا يديروا ما خلاهمش، ماشي سوقي، الا ما خلاهمش يستقلوا صافي، ولا داروها المره الثانيه غادي يخرجوا للشعب، الشعب غادي يقول الشعب ديك الساعه غادي يشوف بعينو والشعب يديسيدي، اما يخرج للشارع ولا يحبس على الانتخابات. لان دوك الحزابات ملي يشوفوا الحزب كل حزب اللي عنده الاغلبيه واستقل غادي يخافوا. ايوا هذوك اللي كانوا مشادين الاحزاب كلهم ديال الكلاب، نقولك من هنايا قال لي واحد ما تسبهمش يدفعوا القضاء، ادفعني القضاء ودفعني حتى لجهنم، ويلي انت تخون ليا في رزقي وتقول لي ادفعني القضاء، بساله كي دايره. هذا هو الحل، ما تبقاش تقولوا لي راه ما خلاوهمش، ما كاينش اللي ما يخليكش. فرنسا راه عندنا مليون ديال المغاربه في فرنسا، تنوض اليوم تما والغوال وتشوف شنو يوقع. هذا جيتي عندنا صوتنا عليك درنا فيك انتخاب ما قدرتيش ديكزيكوتي داك المهمه، خرج بحالك صافي. لا حسوات لا غدير ليه بحالك توقيف، قال لك الملك اللي حاطط مع الاسلام، علاش الملك حاطك على الاسلام؟ ما عنده ما يدير بك، ما تتشفر وعشين عندك تشفر. هو دابا حنا مابقيناش قالنا، دابا حنا ولينا نخافوا الا درنا فشي برلماني غادي يخرجوا لنا البرلمانيات القحاب يدوروا فينا. واش عباد الله برلماني حصلو تيغش في الامتحانات وتنوض واحد الحاشاكم واحد الصبيزه، ما نقولش لا قحبه، لا ما نقولش لا قحبه لا حاشا، سعاد بولعيش قالت لك حنايا مسعوره والجائعه، انا مسعور وجائع، انا جائع يا ابن الكلبه يا الخانزه. ها كنا تسبونا داك القطيع مداوي خوتي القحبه دابا تقولي لنا المسعوره الجائعه، حنا طبقه مسعوره جائعه، لا كان الكلب حاطينك تما باش تشبعي فلوس ولا تسبي فينا، لان واحد من الحزب ديالك تيشفر تيغش في الامتحانات. وانا قلتها لكم شحال هادي بان حزب العداله وكلشي كلهم عندهم شواهد مزوره، عطاوها لهم وصافي. شي واحد داك لا سيكسيون ديالو طفطف جوجو تقول لي نجحتي، ولا جابها معاه من اوروبا مشريه مزوره، كاين داك اللي في وزاره التعليم في الرباط يعمل لي كيفالون ديالو وتتبع عليه يقول لي ايوا شنو هو قلناها لكم. هادو اللي حصلتو تيغش، ومنين هاد الشعب تيكريتيكي قالت لهم هاد الصبيس هاد الخانزه حاشاكم سعاد بولعيش، عقلوا عليها سعاد بولعيش، اقول يا الخانزه سيري تقاو بين عبد الله هو عليك تدافعي عليه، مالو راجل مقلوب تيحويك حاشاك. سمحوا لي على الفاظ سقيطه. قال لك الملك هذاك البرلمان كاع اسمه نور الدين قشيبل نور الدين قشيبل. هذا البرلمان اللي حسيتو تيغش. ايوا قولوها ماشي نخافوا منهم، ايوا والو، راه غير الناس انتخبوا وصوتنا عليهم وحنا نخلصوهم. قاعد تصد عليا كرياني فهمتي. انا باش المشاكل نهار الاثنين قالوها بالانجليزيه I don't like Mondays. وليك الدار سيدي هذيك السميه داك اكس غانغ واش ولا هذاك ديلا دو تو باغي واش قالوا لي هذاك جيرار فوغي، نسيت على السميه ديالو، قالوا لي جيرار فوغي. ايوا داك جيرار فوغي هو بحال داكشي اللي قال في الكتاب ديالو، داكشي اللي قال قديم نعرفوه حنا قديم قبل هو يدير الكتاب. ملي كان هو ديك الساعه في لاكوستا تيخدم مع النكازه هما اللي كانوا ملي كان اسمها لاكوستا ديال الكرايم، وكانوا يقولوا الفروغي ولا فرنشمان، كاع دوك لي كونغسي ديال الانجليز يعرفوا هذاك، يقول لي هذا هي باش هو بان معاهم وهذا وتصدق
هذا ايوا هذاك الفيلم اللي عاودنا هذا الكتاب حنا عارفين شحال هادي. ايوا ونيت هذا هي اللي كسمو الحسن الثاني غير ناض وجرى على صيفطو لبلجيكا وصيفط للعيشه صيفط لندن. هي جا صيفطهم لأنه عارف كلشي. بعدهم على المغرب مابقاش ياخذوا التهمه. ايوا ملي كتبوا على الملك هنا في الصحافه الانجليزيه ذا كينغ اوف ذا دروغز. ايوا قال لك there's no smoke without fire. ما كاينش العافيه بلا دخان والدخان بلا عافيه. فهمتيني؟ اما داكشي اللي قال لك جيغار فوري واللي عاوتاني قلت لكم انا اش تقول على العيشه. لا العيشه كانت الله عمرها ظهر. ملي كانت هنايا عباد الله ملي كانت هنا في الانجليز يا عبيد تريبريزونطون المغرب على حق طريقو. عرفتي الحفلات ديال العيشه سيدي ومولاي هما تيجيو ليها. ايوا هي مسكينه كانت ما عليناش داكشي الله مش انا ما نتكلموش الله يرحمها ما نتكلموش على اذكروا امواتكم الا بالخير. فهمتي احنا ما نتكلموا على المرحوم لا عائشه نقولوا حقا كانت هذه ولا ما كانت دي تكون اللي بغات تكون ماشي تقول حنايا. فهمتي؟ ايوا خلينا الله يرحم باكم تخلقوا لنا مشاكل مع الرباط. ايوا عندنا كاع عندنا اصدقاء ديالها واحد كوبل سوني وطوني وجوني سوني وجوني واحد شينوي واحد كان عنده دي ريستورون وكان عنده شي ما نتكلموش عليها. كان عنده ريستورون حدا اللور ديال ريجان بالاس اوتيل بيكاديلي وكان عنده ريستورون في ايجوال رود وكان وحده في طنجي. ايوا كان هو فريندلي مع هيرم سمو الاميره كان هما كانوا جاي كابو كان تيعمل تا هو مسكين داكشي تيعمل لا بين الشينوا تخلوا داكشي ايوا تا هو صافي واقيلا وقع لهم شي قتلوهم ولا شنو. وكان مصاحبي مع داك ميشيل وهذا وزيد زيد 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 معليش ما بقاوش تكلموا على الناس الله يرحم باكم ما غير نتكلموا. لا تكون هي ولا تكون مش سخنه فيها بعنا هي ملي كانت سفيره كانت تخدم للماروك. انا تلاقيت مع واحد الانجليزي كان خدام عندها باطله في الدار ديالها في اشوي في كافي رويال. هذيك الساعه خدام في كافي رويال وتلاقيت معاه ويقول لي قال الله يعمرها دار بقى يشكر فيها قال لي قرات لي ولادي وعطيتهم لي فاكونس في المغرب وكلشي. قال لي الله يعمرها دار. قال لي ملي مشات جاو الجيعانين ما صلنا ما نديرو. قال لي كان خدام معاه كان خدام مع انجليزي ما كاين غير الشكر. ايوا الناس كيما نقولوا عائله عندها الفلوس ماشي بحال الجيعانين ديال الاصاله والمعاصره وحزب الاستقلال ولا حزب الاستعمار وهذا التقدم والتاخر والعداله والتنميه وهذا كلهم جيعانين وتيخلقوا المشكل مع الملك. يقولوا الملك هو ملك الملك راه عنده كلشي قبل ما تزاد نتايا الكامبو. قبل ما تزاد نتوما كان جدودهم عندهم الملايين وجيت دابا تحيد عليه مابقاش يدخلوا لك الكرير هذا ما كانت ما عليناش. ايوا هذيك النهار تنقولوا هاك المشاريع ما مشاريع ناضوا تيزربوا باش يصبوا الشانطي باش يدوزوا فوق الطوموبيله ديال الكورتيج رويال داروا لك الزفت ولغد ديك الارض ستينك هول. عرفتي الارض هودات حفراء وكل ما ديز فوق الكورتيج رويال هودات. هادي في تطوى لان الغش تنقول لكم كاين الغش في كل شيء وانتم بغيتوش تسمعوا ليا. ما كاينش ما كلكم تغشوا. هذا هو تنقول ما تقولش لي هذا الوزير هو المكلف. فهمتي الا غنبدا نطلع من السيكوريتي ونطلع من الفرميه ونطلع من الطبيب ونطلع غيطلب لي الوقت. اللهم نسب الوزير هو الاول هو عاوتاني هو تحت بالخف. الوزير ديال هنايا وزير الشغل وزير الشغل كاع ما تكلم عليه هذاك والو عاطي ولدو الفلوس باش يخسرهم في الكازينوات وصافي قال لك حق ربح ما ربح. والا انت دخل الكازينو باش دخل تخسر. ايوا ما نقول لكم كلهم شفاره صاحبي. يقول لي واحد راه كاين ستة الاحزاب بحال قلتي حنايا في البار. ايوا بغينا جانا الجوع وجبنا واحد الميكس ابيتايزر وتشاركنا فيها وبدينا ناكلو. هما داكشي دايرين دابا كل الاحزاب والحكومه تياكلوا من الكعكاع. خلينا الله يرحم باكم مابقاش جدوا لي المشاكل.
قلنا لك الحكومة زيرو شفارة، ما يقدروش يستقلوا لأنهم الفلوس داخلة والمشاريع مخدمة، ما يقدرش يقول لي حسان وتقول لي اسيدي لا ما خدامش. واش دابا عباد الله في النقل، في هذاك الترانسبور كنا شفتو الكاميوات، شفتو مارش اللي ما علاش؟ لان البوليس ما تيقومش ولا الجدر ما تيقوموش بالشغل، هما خصهم ياخذوا الرشوه ويعوم بحر، ولا الكاميو واخا يكون باقا فيه غير خيط في البلو ويخليه يمشي، تيقول غير يمشي حتى للهوا يتفرقع باش يسوق فيه وتياخذ من عنده الرشوه. ولا كان شي هذا الكاميون ديال شي كولونيل يدك معاه، تحبس لي كاميون يدخلك القشله. هادشي اللي واقع في المغرب. نقول لك اصاحبي، هاد الحوالي ديال الستير راه هذا وملي تشوف نتايا برلماني بنتو يلاه جا شرا طوموبيل قداش ما تعرف تسوق، جيب لها بيرمي ماشي دابا زاد مشى جابتو من عند هذاك سيرفيس ديميل واش تقول لها نتوما. قال لي واحد الله يعفو عليا، واخويا الله يعفو عليا، الله عفو عليا، انا عفا عليا النهار في 1969 عفا عليا الله، ومن ذاك النهار وعافي عليا وتنشكرو ونحمدوه. وتنآمنوا بالله. تصد عليك الريم. واحد الاخ تا هو قال لك واحد الاخ من لندن، من ايست كرايدن. ايست كرايدن اللي حنا دوزنا فيها الايامات قبل ما يديروا فيها الهوم اوفيس، كنا نمشيو نقصروا تما في واحد الكلوب تقولوا سيناترا. بكري كنا نمشيو تما مع هذيك الساعه كانت كرايدن باقا غير البونليو، ما ولاتش مدينه. دوم صد عليك ايست كرايدن ولا ويست كرايدن ولا ما عليناش. هاد ايست كرايدن نفسروها المغاربه، هادي ايست كرايدن هي المحطه اللي فين يتلاقاو الترينات، اللي غادي لبرايتن، اللي غادي ما عرف فين غادي تما يتفارقوا. هذيك ايست كرايدن نفسروها للمغاربه ما تعرفوش لا، ولكن ولا بين نتلاقاو راه فيكتوريا قريبه هيك، عندك التلميذ نتا فيكتوريا. فهمتي هو هذا. ايوا الكازا ضربوا لي اسكتلندا في الكره ديال النساء، والمغاربه تيقولك حشومه تمشي تلعب الكره. ايوا حشومه تعرف غير تجوجها لواحد عمرو ما شافتو، هذيك واخا تقحبن ياك، اما باش تلعب الكره تقول لا ما تلعبش، غيشوفوا لها فخاده خصها تلبس الحجاب. ماشي حشومه عليكم ماني. سيدي تلقاو بناتكم خليهم يلعبوا الكره. وتنطلب من السلطات المحليه باش يعملوا الحد الفيجيلانتي، هادو ولاد القحاب حاجاك اللي تيتحرشوا على النساء في البحر. واش المراه جايه لابسه البكيني باش تعود تقول لها لبسي حوايجك؟ ويحيدوا داك التخيام بالعباين وبالفاطي، حيدوهم منعوهم اللي بغى يجي البحر يجيب فلوس ولا يمشي يقود، او جا البحر واش دير ليها مخيم ديال اللاجئين. هادي خصهم حيدوها ولا عملوا الكاطن بالميكا، الميكا اللي تشوف الميكا بحال هادشي، فهمتي؟ الميكا بحال هادشي، فهمتي؟ تشوف اش الداخل، باقي ما يكونش النكاح في الخيمه، داكشي اش خايفين نتوما. ايوا ديروا لهم كاع بداك الماتيريال صافي، انت تشوف اش الداخل. اللي بغى يتكالى باش ما يضربوا الشم يدخل تما، اما باش تجيب ليه عبانه ولا يزا ولا داكشي موسخ وعلى الاخر تقول له شوف هادي لابسه هادي عريانه. ايوا صاحبي واش اللي بغى يجي للبحر يجي مغلف؟ هادي خصنا نتكلموا مع السلطات المحليه يمنعوها التحرش على البنات. عيب عليكم، خليو الاسلام في المسجد والبحر ديال العمان. تصد عليك الله يرحم باك. لازم اش كاين عاوتاني ما كاين والو. كان واحد الهليكوبتر طاحت في الميريكا ديما خارج فيها المصائب. طاحت الهليكوبتر داك مانهاتن، والباحث اللي كيسمى واقيلا في دالاس ولا شيكاغو، شي واحد قتل شي واحد عاوتاني. هاد الميريكا نخاف منها فهمتي، هما عندهم داك السلاح
بحال دوك القشاوف ديال العاشوره، تدخل تشري ديال تجي عند صاحبك دير لك. فهمتي، نقول لك اخويا، فهمتي. تحيه ديال الاخوان ديال امريكا، تعجبوني الناس ديال الميريكان. مساكن داخلين سوق راسهم تما داك ترامب باك عليهم تما، كل مره شي يقول، مره يقول هادي ومره يقول هادي. هذا هو يتخاصم مع المكسيك وهو مصالح معاهم، هو مشى لاوروبا بغى يحيد لهم هذا. هو دابا ما عرفتش هذا، وتيصيب داك نسيبو ياخذ القطع الحق. صيفطو للمغرب، خد حقه من المغرب. ايوا علاش لا، غير يخلينا المشاكل ديال ديك الجاره ما تبقاش تدفر علينا. أمم، أمم، أمم. واحد قال لك تحيه للشعب الصحراوي، وتحيه اي شي شعب، ولكن ما بغاش التفريقه. مبروك في مرت ما قداش بتقسموا لينا، تخلقوا لنا الدويلات. شوف الدويلات اللي خلقتوا في المويه نوريه شوق عليهم. ها أمم. من الجزائر تتحب البوليساريو شنو تعطيهم في الصحراء ديالها. ها يوم قاعده تقول القذافي عيام يغول عيو قطعوا لي حاجه، قطعوا لي ذكروا الحمار. كان تا هو يجي من الصرع وازه، اخونا الافارقه مدور معاهم بالبترول شي ساعه. هذا الاخر داك سمو هذاك ديال داك جمال عبد الناصر تا هو هزو، يجيب لينا داك سمو حسني بن، ماشي حسني بن، اسمو حسني مبارك، جاي قبل يضربنا بالطياره وما يحودوه، دخلوا للحبس تما شبعوه حاشاكم حلوه. ودار فيهم كلشي مات باقي هذاك ابو التفليقه تا هو اللي ما حشمش على الدي على الدم، تا هو ولا هانديكابي. راه عندنا حنا، راه ذنوبنا صعاب، راه يخرجوا فيهم، راه عندنا الذنوب، راه عندنا دوك السحاره وداك الشيء، الذنوب اللي تيخرجوا ديال المهم. الاخر مات بالسيده، هذاك اسمه هذاك الرئيس ديالهم الغالي ولا بغالو داك اللي مراكش، هذاك مات بالسيده ما قالوهاش. لأنه تيغتصب النساء تما دوك الصحراويات، وما كاينش الهايجين، ما كاينش الدواء وداك الشيء، وهذا ما كاينش داك الكلينيك دو فينيرال ديزيز. ومات بالسيده وسكتوا عليها. وانا نقول لك من هنا ما خاص والو، نمشي قاودو الصحراوي، نمشي قاودو ماشي الشعب. هذاك المرتزقه لان الصحراويين هما شنو هما مالي والنيجير وهذا جامعين واحد ما عندهم كحلين تيبان بحال. نقول لك من هنا ما تضيعش ليك الله يرحم باك. انا خليني الله يرحم باك نمشي، واش كاين شي حاجه على والو. قال لك الوداد غيعاودوا الماتش مع ديك الترجي، معلوم. ايوا حتى حنايا هذيك خصنا نبينو حنتينا في هذيك الجامعه، ما نخليوش ديالهم دوك عوازه يبقاو يدسروا علينا. وكنتو داسرين علينا ايامات القذافي وديك الطبقه. دابا الحال دابا والو ديالكم غطيعوا ولا نساحبوا، ما نلعبوش معكم كاع الكره. مشيت تلعبوا عاودوا كركم ديروا بحال اسرائيل، ملي نلعبوا مع الاوروب. لكن اسرائيل خصها تلعب ديك الناحيه، كاين تلعب في الاوروب، حنا نلعبوا في الاوروب واخا ما نتكلفوش بقاو لاعبين. هادو جايب لينا هذاك حيد ديال المونغول ما تبدل، ديال الفار. وقال لي حقا ما خدامش. ومنين ما عندكش الحق ما تعرفش تخدم الفار، علاش دير الماتش تلعبوا في بلادك؟ سمعوا الشتا اليوم، الشهر ديال الشتا طاح 5 سوايع. هانتوما شوف، رزقنا الحمد لله، وانا يلاه ندير النوار. واش ما نضيعش الماء، هو جاب لي الله الماء من الفوق. دابا خصني كل نهار نسقي النوار، دابا هاو يتسقى الحمد لله من عند ربي. هانتوما تشوف. مروكي مالك باقي متمن من الاول البارح؟ هذا المره كاش ندير معاه، واش نجري عليه ولا نخليه معايا؟ قالوا لي راه يسحروا ليا، بصح يقدروا يسحروا ليا. انا عندي واحد المجمر في البراكه الاخرى، نجيب داك اسمو فسوخ مشعل ياك، دابا خصنا تشعل لي العافيه. انا وزق مالو ولا ما ظريف المغرب معليش. هو هذا هو اخواننا المغاربه، وتحياتي للاخوان ديال برشلونه ومدريد. هذيك مالاكا باش تم مساكن ما كاين، غير كاين غير دوك الاخرين ديال سانت روكي، هما اللي شي تيتحركوا تما دوك المولين القروضه. القصر لما القصر الكبير هذوك الدراري هذوك. واحد اخ تا هو قال لي راه من سان سيباستيان. هذيك سان سيباستيان عظام. انا ماشي هدزت عليها ودزت على البياريز وعمت. كان الحال سخون، وقفنا تما بالطوموبيل وعام ما عرفتش ديك البياريز زوينه عجبتني.
ايوا ما كتبش الله وزدنا يعني شدينا الطريق ودوك الاخوان ديال بلجيكا تا هما الله يعمرها هذوك بلجيكا هذوك مول فريت تا هما الله يعمرها دار. وشكون دوك الهولنديين دوك كندخل في الروم هذوك الهولنديين تا هما مشكلة مع هذوك الهولنديين مساكين. كاين واحد المغربي تما سموه سامي بوي، كل نهار تسيف لي البيرة غيسكرني معاه تا هو والله العظيم. نصاحبو معاه غادي لقينا تا هو كثار مني. والاخوان ديال ليفربول سكاوزا تا هما عرضوا عليا نجي نشرب معاهم بيرة. ايوا طلعنا حتى ليفربول دخل لي شحال ديال التران بداك الثمن نمشي به هنايا نمشي به لاكوستا ديال صون، ولكن ما عليناش. ما عندي ما ندير خويا في ليفربول. انا مشيت في ليفربول وعشت وريحت في واحد لوطيل اديلفي اوتيل، نعست فيه 2 ليلات. في 1900 واقيلا 75 ولا 70 ولا مشيت لاديلفي اوتيل. إلا باقي داك اديلفي اوتيل كان ديك الساعة اللي باقا حازقة مسكين مازال ما صابوها ما نقاوها داكشي، وداك المرصاي باقا مسدودة. ليفربول عظيمة ليفربول. مسكين عندهم غير الكورة صافي، ولا عندهم دابا داكشي ديال الباسبورات تاع ليميغراسيون ديال الناسيوناليتي هادشي اللي عندهم تما في ليفربول الله يعاونهم. ولكن الناس عندهم كسكوس يعني كان عندكم هما بلازويجين. سمعوا شتا سمعوا الإخوان ما نطولش عليكم. قال لك الفداح واقعين في المستشفيات. الفداح ما بعيد ما نتكلموا، ما قادرين كاع نقدروا نتكلموا لهم. سمعوا شنو سمعوا. اجمع كراكه ووراك ما تنساش تابوني سبسكرايب. عاد صاحبي عاد سبسكرايب. الا نضحكوا 12000 مازال ما ضحكنا اليوم، الناس يضحكوا علينا هنايا. ويلي ناخذ نديروا الحزب. واش نديروا حزب؟ نديروا حزب 12000 كسبنا لهم واحد برا ما جابوناش. وهو هذا كليك لاك شير بارطاجي الاخوان. تصبحوا على خير ونهار الاثنين مبارك. سمحوا لي على الباح لان الباح كنت شويه كيما يقولوا بالانجليزيه اندر ذا وذا. واش ما تنساوش حنا كبار. بلي واحد شرفتي وهرفت. انا شرفت وهرفت على 68. نتسناك انت تولي من عندك 40 عام. على خير.